السلام عليكم l'équipe. لا هاي لك حنا درك رانا في quai 28 29 site A L2 les Halles. حنا les Halles هاوليك قدام supérette تاع خيار، هاوليك هاوليها. Bon درك حنا عندنا هاوليك 15 jours هاوليك خدموها حتى كابطو الطريق باش جاو خدموها. كي خدموها هاوليك درك كيفاش ولات تراب هاوليك. هادي درك عندها واقيلا 6 شهور ولا عام ولا ça dépend. خدمو tuyau هاليك خلاوها طريقة هبطت هي هاديك. ودرك هاليك هاي زاد طبقت لهنا ثاني هاليك. Bon لهنا راهي حفرة هادي، ها راك تشوف الوردة يعني متوسط. هادي راهي هبطت كاع هاديك الماء، ها هاي خرج من les côtés هايديك تراب وخرج. الارض راهي تتنفس. هادي كيف كيف خدموها حفرة هادي بعد خلوها. هاليك حتى لتحتها شلال. بعد يقول لك الماء ما كاش. الماء درك رانا هكذاك، رانا في 4 jours هكذاك ما عندناش الماء كاع. الماء راه يسيل، الدنيا مزرزقه كاع هذيك. هادي تاني عندها حفره قديمة مخلاوها هكذا. هادي كيف عندها واحد عام هكذاك. وهاي الحالة مزرزقه كاع هذيك.